البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديده. فيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم بعض المشتريات اللي خديت من المحل ديال اكسيون. يعني يلا جيت قلت من الاحسن نصور لكم دابا. واحد الابن ديالي مازال ما جا من المدرسه، مازال عندي شويه ديال الوقت. كنظن الفيديو غادي يكون قصير، ما غاديش نطول عليكم بزاف. اول حاجه خديتها نبدا لكم بهاد لي بوجي ليد. هادو صدقوا زوينين، يعني الثمن ديالهم رخيص. انا جربت لكم وحده هنايا جات زوينه كما كتشوفوا، كتعطي المنظر زوين، ولي بيل راهم كاينين فيها. بالنسبه للثمن صراحه رخاصين بزاف. وخديت عاوتاني هاد بلاطو ديال لا ديكوراسيون. هذا راه عنده هادو اللي كيركبوا فيه الرجيلات ديالو كما كتشوفوا. هادو كديروهم هنا باش ملي كتحطوه في الطبله ما كيخبشهاش. غادي نلصقهم بربعه. شوف كيجي على هذا الشكل. وخديت عاوتاني هاد لي بوجي، هادو كانوا ب99 سنتيم، خديت 3 كما تشوفوا. يقدروا يجيو هكذا زوينين فوق هاد البلاطو. وخديت عاوتاني هاد لي بوجي ليد كيخدموا بجوج ديال الحجرات، راني جربتهم كيجيو هكذا. انا بغيت نديرهم هنايا. دابا مع كاين الضو ديال الزنقه الشمس ما كيبانش لكم مزيان. ملي كيكون البيت مظلم راه كيجيو زوينين وكيذوبوا مزيان. بالنسبه للثمن ديالهم صراحه رخاصين بزاف. انا خديت منهم بجوجهم غادي نديرهم في هادو زنبط. هي غادي نديرها هنا. بالنسبه لهادو انا هاد لا ديكوراسيون درتها راسي، غادي نوريكم كيفاش. كانوا عندي هادو اللي خديت شحال هادي من اكسيون، ما عرفتش واش مازالين صراحه، ما بانوش ليا. هادو هرستهم كما كتشوفوا هكذا، ولصقتها وحده من الفوق وحده من التحت، وجاو على هذا الشكل. كيعطيو منظر زوين بزاف كما كتشوفوا، احسن من اللي كانوا. هذه فكره يعني الا عجباتكم. شفتوا على منظر كيجي رائع جدا. وعاوتاني خديت هادو ديال لي بوجي. هادو راه وريتهم لكم في الفيديو اللي قبل من صورت اكسيون. راه كاينين الكبارين وكاينين اللي صغار منهم، انا خديت الكبار. شنو وريتكم عاوتاني هاد الوريده حتى هي عجبتني. من قبل كنت دايره هاد اللون ديال صابل، ودابا طلع ليا في راسي وخديت هذا باش نبدل. الثمن ديالو رخيص، ممكن كل مره ديروا لون. كما كنقول لكم دائما خليو الالوان ديال الاثاث في لون محايد باش كل مره تغيروهم. تقدروا ديروا الاحمر، تقدروا ديروا الخضر، الصفر، اي لون، والتغيير كيكون دائما بثمن بسيط. يعني هذا لو صابل ما كيدير 89 سنتيم، ماشي بزاف، ممكن كل مره تشريو لون. دونك انايا غادي نبدل هذا اللون وغادي ندير هذاك. في الفيديو ان شاء الله اللي جاي غادي نصور لكم الصالون بعد التغيير، شوفوا كيفاش غادي يجي. وهذه راني لصقتها كيف ما وريتكم قبيله. بالنسبه لهادو راه نفس الشيء. يلا درت وحده، غادي من بعد ندير الاخرى. نسيت ما قلت لكم ديما خليو وحداكم اون لانجيت باش من الى لاكول مشات هنايا في الزاج كتمسحوها هكذا دغيا كتمسح بلانجيت.
وحتى بالنسبه ليديكم الا درتو لصقات فيكم لاكول راه دغيا كتحيد. وخديت هاد لو بو 49 سنتيم، هو راه غير بلاستيك ولكن الشكل ديالو زوين. خديت هاد لي سانتر بلاستيك، هادو غير بالنسبه لي شوميز كيصلاحوا. بالنسبه لي مونطو من الاحسن تاخذوا دوك ديال الخشب اللي كاين عند اكسيون، راني خديتهم المره اللي فاتت، كيجيو مزيانين بالنسبه لي كوستيوم ولي مونطو. هادو غير الحوايج الخفاف، راه فيهم 10 والثمن ديالهم رخيص. خديت هذه ديال لي بول 29 سنتيم بالنسبه للدراري الصغار. خديت هاد الصباغه ارجونتي لان عندي الطابلو كان طاح وتقشرات له الصباغه، وجربتها له جات صراحه راها زوينه. انا جربتها في الخشب ما عرفتش واش كتصلح لحاجه واحده اخرى. هنا راه كاتبين ميتال الومنيوم حتى بالنسبه للزاج، دونك راه متعدد الاستعمالات. اللون ديالو راه زوين، كيجي ارجونتي، كيجي بحال هكذا. وخديت سيليكون للحمام، المره الجايه غادي نوريكم كيفاش تصايبوه في الحمام في الجوانب ديال اللافابو اولا في لابينوار. وخديت هذا كدي هذا بيض بحال كتسدوا به التقابي الا كان عندكم في الشرجم اولا في البيبان. انا هذا خديته بالنسبه للدروج لان كانوا عندنا في الخشب وصبغناهم في البيض، والقنات ما بين الحيط والاسكاليي بقى خاوي، يعني واخا كدير له الصباغه كتصبغها هبطات وبقى هذاك الجنب خاوي. وجربت له هذه وجات وكتصدقات مزيانه. وخديت هاد الليلات هادو كيما كتشوفوا راه ممكن ديروهم بلا كويزين كيف ما دايرهم انا من التحت، راه غير كتحلوه هاد لابونط كتحلوها كتحيدوا لها السكوتش صافي وديريكتومون كتلصقوها من التحت وكتبرونشيوها في الضوء. هنايا راه ممكن ديروه في الحمام من التحت ديال لي موبل، راه هو اللي عندي في لا كويزين كنت خديته ب 15 اورو، دابا راه تزاد ولا ب 17. والالوان ديالو راه فيه كلشي ممكن تغيروا اللون اللي بغيتو. نسيت ما وريتكمش المشتريات لا كويزين. خديت هاد البواط لي بواط للتجميد باش كنجمد فيهم القزبور اولا اشياء اخرى في المجمد. وعاود خديت هادو ديال لي موفين، خديتهم المره اللي فاتت وصدقوا زوينين. وهذه ديال البيتزا حتى هي زوينه نصحكم مع فيها دوك التقيبات كتجي لاباط مقرمشه. وبالنسبه لهاد الوريدات حتى هما خديتهم من اكسيون كيجيو زويونين كيف ما كيبان لكم. انا كنصبغ فقط مره في الشهر مع الصلاه، ما كيمكنش كل مره نصبغ ونمسح. وبالنسبه للناس اللي عجبتهم الفكره ديال التزيين غادي نوريكم. انا درت شويه ديال لاكول، استعملت باتكس، كديروا غير شويه من الجناب ماشي بزاف كما كيبان لكم. والاخرى حتى هي نفس الشيء. وكتجي على هذا الشكل. التزيين كيبقى اختياري، انا فقط غادي نعطيكم فكره. والمهم هو ان كيف ما كتشوفوا باشياء رخيصه ممكن نديروا ديكورات لي زوينين ونضيفوا عليهم لمسه اللي تعطيهم منظر راقي. الفيديو ديال اليوم وصل للنهايه ديالو، نتمنى يكون عجبكم وتستفدتوا ولو بالقليل. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش تابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد، وديروا لي جيم وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تشجعوني وندير لكم فيديوهات اكثر. نقول لكم مع السلامه والى اللقاء.